المزمور الثاني والأربعون. مثلما تشتاق الغزلان إلى جداول المياه، هكذا تشتاق نفسي إليك يا الله. نفسي عطشة إلى الله الإله الحي، فمتى أجيء وأمثل أمام الله؟ قد صارت دموعي طعامي الوحيدة نهارا وليلا، إذ قيل لي كل يوم: أين إلهك؟ حين أتأمل في نفسي تعاودني هذه الذكرى، كيف كنت أرافق حشود العابدين المحتفلين بالعيد، وأقودهم في الحضور إلى بيت الله هاتفا معهم فرحا وحمدا. لماذا أنت مكتئبة يا نفسي؟ ولماذا أنت قلقة في داخلي؟ ترجي الله، فإني سأظل أحمده لأنه عوني وإلهي. إلهي، إن نفسي مكتئبة فيا، لذلك أذكرك من وادي الأردن ومن جبال حرمون ومن جبل مصعر. أمواج النكبات توالت علي كما تتوالى مياه شلالاتك. يبدي الرب لي رحمته في النهار، وفي الليل ترافقني ترنيمته، صلاة لإله حياتي. أقول لله صخرتي: لماذا نسيتني؟ لماذا أطوف نائحا من مضايقة العدو؟ لقد عيرني مضايقية وسحقوا عظامي، إذ يقولون لي طول النهار: أين إلهك؟ لماذا أنت مكتئبة يا نفسي؟ ولماذا أنت قلقة؟ ترجي الله، فإني سأظل أحمده لأنه عوني وإلهي.